السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنعمل وصفة سريعة وجميلة جدا جدا، مفيدة جدا لأي حد عنده كحة، سواء مزمنة أو كحة جت فجأة شديدة. أنا بكلمكم بعد ما جربت وحاولت كتير، يعني رحت للدكتور وصيدلي، ما جابش معايا نتيجة. حتى استخدمت الجنزبيل مع الليمون، ما جابش أي نتيجة معايا، بالعكس كنت بحس بتعب أكتر. فالليمون مع الجنزبيل، وكنت احط عليه عسل ابيض، مع بعض كنت بتعب. فحس ان الكحه بتزيد، يعني تقريبا كان الليمون بيعمل زياده بيزود الكحه، يعني بيخليها تظهر اكتر. فجربت حاجه تانية جميله جدا جدا جدا، يعني مش قادر اوصف لكم على سرعه مفعولها. يعني انا بتكلم، انا بقالي اسبوع بالظبط مفيش نفس ولا بقدر اتنفس، وكحه شديده جدا. النهارده انا الحمد لله بفضل الله، وبفضل الكركم الفريش دوت، بعد ربنا طبعا، ان قدرت ان انا اخد نفسي، واقدر ان انا ما كحش كح شديد خالص. الكركم الفريش هو زي ما انتم شايفينه، على فكره متوفر في اكتر من مكان ومش غالي. يعني انا جايب حوالي تقريبا طبق كبير، جبته بما يعادل 50 جنيه، تمام، او 10 ريال. وطبق كبير، يعني احنا ممكن ما نجيبش الكميه دي كمان. وحتى لو جبناه وما استخدمناهاش، ممكن نجففه ونشتغل بيه في كاري، في اي حاجه تاني. الكميه دي بسيطه جدا، اخدت بس هو حبتين بالظبط. غسلناها من الاول، وبعد كده لو في اي جذور او اي حاجه ما طلعتش مع الغسيل بنقشرها. وعادي براد عادي بيتحط الكركم من فريش، نقطعه حتت صغيره ونحطه في البراد. تمام، احنا في الاول غاسلينه، بس بنشيل لو اي جذور او اي حاجه ما طلعتش في الغسيل. يعني يفضل ان هي ايه، نشيلها يعني. تمام. بنقطعه حتت صغيره، ونحطه في البراد. يعني مفيش اي اضافات تانية، ولا تضيف اي حاجه تانية نهائيا. لونه على فكره، يعني يفضل لو نقطعه نلبس جوانتي كلوفز، ان بيعلم في الايد وبيعلم في السكينه نفسها كمان. لاحظت تلاقي السكينه تحس ان هي صفرة مطرح ما قطع كركم الفريش، انه قوي جدا. فيفضل لو نستخدم نلبس كلافز واحنا بنقطع الحاجه ديت، وما نقطعش على بلانش، عشان برضه هيعلم جامد في البلانش. تمام. بص منظر السكينه. بنحط حتت صغيره في البراد. تمام، وما بنضيفش اي حاجه تانية غير الميه. عادي، ميه عاديه جدا خالص. تمام، يفضل الكلاف زي ما قلنا. وهنضيف بس ميه عليه. المقدار ده يعمل 3 كوبايات او كوبايتين، يعمل ممكن 4 كمان. يعني لو حطينا كمان ميه زياده مش تفرق خالص خالص، ويطلع برضو القوام بتاعه كويس. تمام. هنضيف الميه في البراد، بس على الكركم اللي هو الفريش. وان شاء الله بعون الله هيدينا نتيجه ممتازه جدا من اول فنجان. يعني اول كوب هنشربه ان شاء الله هتحس بصدرك هدي كده، ومفيش كحه تقريبا مش متواجده. بتقدر تتنفس، بتقدر تتكلم. يعني انا صوتي لسه مش بنفس مش طبيعي زي الاول. بس النهارده انا اول يوم النهارده استخدمه. بصراحه تجربه حلوه، حبيت الناس كلها تشاركني فيها. يعني انا اتمنى الناس كلها تعمل شير للفيديو دوت، بخلاف اللايك طبعا او حاجه زي كده. بس الشير ده مهم عشان الناس كلها تستفاد. بجد بجد التجربه انا استفدت منها جدا. بس اتحط على النار، هيغلي الميه زي اي حاجه بنغليها على النار. يغلي شويه، بعد ما يغلي خلاص. بص اهو بالظبط وصل درجه الغليان. نوطي النار شويه عليه ونسيبه كمان 5 دقايق، يدينا برضو اللون اقوى، ويطلع كل الفوائد اللي فيه في قلب الميه. تمام. بس مجرد ما يوصل لدرجه الغليان، بنهدي النار شويه عليه، ونسيبه كمان 5 دقايق. تمام. وبعد كده عادي خالص هنطفي عليه النار، ونصبه في الكوبايه اللي هنشرب فيها وبس. يفضل يتشرب سخن، يعني افضل ان هو يتشرب سخن. تمام. اشرب كوبايتين في اليوم، كوبايه الصبح، كوبايه بالليل، كوبايه بعد الغداء او قبل الغداء كمان، مفيش مشكله. لمده 5 ايام هتحس بارتياح من اول كوبايه بصراحه. بس نستمر عليه لمده 5 ايام.
وهيعمل مفعول فوق ما تتخيل من الجمال، وتحس بسعادة وتاخد نفسك، وطريقة بسيطة وسهلة. واتمنى الناس كلها تعمل شير للوصفة دي بتاعت الكركم.